السلام عليكم. تنتمنى دائما نلقاكم وانتم في احسن الاحوال. غادي نحضر معكم اليوم ان شاء الله فطائر بالتفاح وبالكريم باتيسير تيجيو شي حاجه اللي رائعه. شخصيا تيعجبوني بزاف بزاف. تنحضرهم بواحد الكميه وتنحطهم في المجمد، تينفعوا بزاف في الفطور وفي الوجبه ديال الكوتي. وممكن ديروهم بحجم اصغر من هكذا، تيجيو راقيين في التقديم هكذا. الى عندكم ضيافه او مناسبه، تنتمنى الوصفه تعجبكم. دائما تنعطيكم وصفات من القلب. تنتمنى حتى نتوما ما تبخلوش عليا بلايك وبارطاج القناه دائما للدعم. غادي نخليكم رابط قناه تانية فتحتها غير احتياطيه فقط، غادي نخليكم في صندوق الوصف. شكرا للدعم ديالكم. غادي نحتاجو على بركة الله ربعة ديال الماء ما يعادل 250 مليلتر، تقريبا واحد الكاس وربع بعبار كاس العنبة. الماء يكون دافئ، وياغورت طبيعي بدون سكر وبدون نكهة من طبيعة الحال. خميرة ديال الحلويات من فئة 8 غرام، وفانيليا التنسيم 7.5 غرام، ومعلقة ديال الخميرة تقريبا واحد 11 غرام خميرة الخبز، وبيضة كاملة. والدقيق غادي ندخل تقريبا واحد أكثر من 600 غرام، تيبقى حسب الدقيق. وكميه الزيت والسكر غتشوفوا معايا ان شاء الله في الطريقه. هذا الشيء فيما يخص العجين. واحد الكريمه اللي غادي نحضروها سهله. عندي 300 مليلتر ديال الحليب ما يعادل 2 كؤوس ديال العنبه، كل كاس يبقى فيه سنتيم. فانيليا لتنسيم فئة 7.5 غرام، وغادي ناخذ كذلك 2 معالق كبار ديال البودرة ديال الكريم باتيسير مع 2 معالق كبار ديال السكر حتى ل3 حسب الذوق كيف غتشوفوا معايا. من بعد غادي نحط هاد المكونات على جنب. الوقت فاش غادي نحضر العجين خديت الماء الدافئ، غادي نضيف الخميره 11 غرام ملعقه كبيره، وغادي ندير السكر. استعملت هنايا واحد 70 غرام. الا بغيتو شويه السكر يكون زايد شويه غادي ديروا 80 حتى ل 90 غرام، لكن هاد 70 غرام تتجي مزيانه في هاد الفطائر. 80 حتى ل 90 غرام يعني واحد نصف كاس عنبه تقريبا وفي شويه. ضفت الخميره ديال الحلويات، وضفت ساشي ديال الفانيليا، والبيضه كامله. الا ما تتناولوش البيض ممكن ما تعملوهاش وتعملوا الياغورت طبيعي وتعجنوا بالحليب او بالماء، ماشي مشكل. المهم هاد الفطائر تيجيو قطنيين ولو ما تضيفوش البيضه. غادي نضيف الياغورت طبيعي، وغادي نضيف 4 معلقه صغيره ديال الملح، وغادي نخلط غير بخلاط يدوي جيدا حتى تنسجم لي هاد المكونات. عاد غادي نبدا نضيف الدقيق شوي بشوي. ما عطيتكمش العبار مضبوط لاني اختاريت اني ندير الماء هو الاول، وتبداو تضيفوا في الدقيق حتى تحصلوا على عجين تكون متماسكه، لكن ما قصحاش نهائيا، تكون خفيفه كيف غتشوفوا معايا. لان السر ديال الهشاشه ديال الفطائر والنجاح ديالهم هو العجين تكون خفيفه من الاول. بالنسبه لي ضفت تقريبا 640 غرام، واحد 6 ديال الكؤوس ديال العنبه وجوج معالق كبار. لكن ما تقيدوش بنفس القياس اللي دخلت انا في هذا العجين. تعمدت نخلي لكم هذه المرحله هذه بدون ما نقطعش الفيديو. وبزاف ديال الاخوات يقولوا لي العبار بالضبط شحال درتي ديال الماء. ما يمكنش نقول العبار في بعض الوصفات الا الا كانوا وصفات مضبوطه. راه الدقيق تيختلف، غير الدقيق نفسه اللي تتعجنوا به راه ممكن يختلف من مره شريتو على مره. المهم تضيفوا. انا اختاريت ندير لكم الكميه ديال الماء هي الاولى مع الكميه ديال الياغورت شحال عملنا. عاد ضيفوا الدقيق تتحصلوا على واحد العجين تيكون طري بزاف خفيف، لكن تاني ماشي بزاف غتشوفوا معايا. المهم ضروري الفطائر ما تيكون العجين ديالهم خفيف. الا كان ثقيل عرفوا دوك الفطائر ما غاديش يصدقوا وما غاديش يطلعوا، وتتكون النتيجه ما زويناش. من الاول تتكون العجين دائما خفيفه. شفتوا معايا تنظيف الدقيق وانا تنغربل دائما حتى تتجمع ليا العجين بكل سهوله. تندلكها تقريبا واحد 2 ديال الدقائق حتى ل2 دقائق ونص صافي، وتنجمعها بواحد شويه ديال الدقيق وتنحطها في واحد البول. تنغطيها مده 30 دقيقه حتى ل 35 دقيقه. دابا راه الجو سخون دغيا تختمر. المهم حتى يتضاعف الحجم ديالها تماما. عاد نرجعوا نكملوا الطريقه ديالها. وضروري ما تنغطيوها بلاستيك غذائي وواحد الثوب ديال المطبخ باش ما تربيش او ما تكونش فيها قشره. دابا غادي نحضروا الكريم باتيسير اللي غادي نديرو او غادي نديرو حشوه لهاد الفطائر. غادي ناخذ 300 ملل ديال الحليب
اي 300 غرام، جوج كيسان ديال العنبه، كل كاس يبقى فيه سنتيم. غادي نسم بالفانيليا، ممكن قشره ديال البرتقال او قشره ديال الليمون الحامض. هاد التفاح هذا هو اللي غادي ندير حشو، من بعد غادي نزيد كذلك واحد التفاحه ثالثه باش يقدني. دابا حطيت غير زوج تفاحات او جوج تفاحات. هنا درت جوج معالق كبار ديال البودره ديال الكريم باتيسيري. الا استعملتو نشا ضيفوا اصفر بيضه باش تغنيو هاد الكريمه. السكر تيبقى حسب الذوق، ضيفوا جوج معالق كبار، ثلاثه حسب ذوقكم. كاينه كريمه اللي تتجي افضل، هي الكريمه اللي كنت نحضر معكم في فيديوهات سابقه. دابا هذه سريعه لكن غادي نخلي لكم رابط ديالها، حضروها غير بجوج اصفر بيض، راه المذاق شي حاجه اللي رائعه. المهم هذه زوينه لكن الاخرى صراحه تتجي شي حاجه اللي واعره. غادي نخلي لكم رابط ديالها في صندوق الوصف. شفتوا معايا ملي غلات الكريمه ضفت لها واحد المعلقه ديال الزبده صغيره، حركت مزيان، درتها في واحد البول ودرت ليها بلاستيك غذائي اللي لامس الوجه ديالها مباشره. من بعد خديت العجين اللي اختمر مزيان وغادي نقطعو على كويرات حسب الشكل اللي بغيتو. بالنسبه لي انا درت فطائر اللي كبيره، الا بغيتو فطائر اصغر غادي تجيكم واحد الكميه اللي مضاعفه، لان تبارك الله تيضاعف الحجم ديالهم في الاختمار وكذلك في الطهي. درت هاد الدوائر هما هادو اللي حصلت عليهم. غادي ناخذ كاس اللي غادي ندير في الدقيق الابيض وغادي نبدا بمجرد ما كملت هاد الكويرات درت هاد الطريقه هادي باش تنضغط عليهم، ومن بعد غادي نرجع وغادي نضغط مره اخرى باش تندير الفتحه على حسب الشكل اللي بغيت. هنا قطعت التفاح وعصرت عليه شويه ديال الحامض باش ما يكحالش. خديت كذلك شويه ديال العنب المجفف اي الزبيب، درته في واحد شويه ديال الماء باش يرطب باش نديرو حتى هو من الفوق. وهنا عندي الكريمه اللي خليتها غير بدرجه حراره المطبخ حتى بردات تماما باش غادي نديرها حشوه ان شاء الله. خديت داك الفطائر وخديت الكاس ورجعت درته في الدقيق وتنوسع هاد الفطائر كيف بغيت، تنوسع ديك الحفره باش يختمروا وتعطيو واحد الشكل اللي بغيتو نتوما، حسب نتوما كيف بغيتوهم. بغيتو ديروا الحشوه غير تكون قليله او ديروا بحال هاد الشكل هذا، المهم راه تيرجعوا يختمروا. تيولي هذا الشكل ديالهم زوين بزاف. هنا ضروري ما تنحرك ديك الكريمه وما تحضروهاش من قبل باش ما تجمدش في الثلاجه، حضروها في نفس كيف درت معكم الطريقه حتى تحجنوا العجين، عاد حضروا الكريمه باش تبقى هكذا خفيفه تحطوها بسهوله. حركتها بملعقه وغادي نحطها في هاد الحفر اللي درنا او اللي عملت معكم، وغادي ندير قطع ديال التفاح بهذا الشكل هذا. ممكن ديروا قطع من الخوخ او المشماش اللي بغيتو، كلشي تيجي زوين بزاف. غادي ندير شويه ديال العنب المجفف من الفوق اللي هو الزبيب، وهنا اختاريت نزينو بالحبيبه ديال الشكلاط وواحد شويه ديال اللوز شرائح، ممكن اللوز كونكاسي او كاوكاو. هنا خديت اصفر بيضه مع معلقه كبيره ديال الحليب وواحد القطيرات ديال الخل، جوج قطيرات، وتنحركهم مزيان وهما باش ندهن الفطائر تيعطيو واحد اللون اللي زوين بزاف للفطائر. وغادي نخليهم يختمروا، ما تياخذوش الوقت بزاف، غير واحد تقريبا واحد 10 ديال الدقائق حتى لربع ساعه، اي 15 دقيقه كاقصى وقت تيخمروا دغيا. دابا راه الجو سخون، ومن بعد تنكون مسخنه الفران تقريبا بواحد 5 دقائق من قبل على 200 درجه. الا بغيتو ديروا المروحه ديروها وديروا 180 درجه من الفوق لتحت. ما كايناش المروحه ديروا 200 درجه يسخن على الفران، لكن ملي تدخلوا الفطائر هبطوا الحراره ل 180 وخليوه يطيب اما من التحت والفوق اما من التحت عاد الفوق، ماشي مشكل. المهم راه هما مقطنين ما تياخذوش الوقت بزاف. مباشره ملي تيخرجوا تنخليهم تقريبا غير واحد 3 ديال الدقائق حتى لربعة، مغطيين بواحد الثوب ضروري باش يرجع عليهم داك الصهد وتيب يرجعوا مقطنين اكثر. غادي ناخذ المربى المشماش وغادي ندهنهم بحال هذا الشكل، تيعطيو ديك اللمعه. وداك التفاح تيبقى طري بداك المشماش، ممكن ديروا ناباج، المهم دهنوا داك الفاكهه باش حتى الا بقات عندكم في الثلاجه تبقى لامعه وطريه. هذا هو الشكل ديال
الفطائر. تنتمنى تعتمدوا هاد العجين، حضرت معكم بها بزاف بزاف ديال الوصفات، تتجي رائعه، ما عمرها تحشمكم. داك الياغورت واحد الاضافه اللي هائله. الا ما توفرش عاد ضيفوا، ديروا غير الحليب مع الكميه اللي درت ديال الماء، اي نصف الكميه ماء ونصف كميه ديال الحليب. تنتمنى الوصفه تعجبكم. بسلامه عليكم.